تقول في الدجاج تباقصوا نجمات يزيدوا ثبات الساريين رجولة وبذرة أمل نبتت بكل ثبات طلع غصنها فوق لطام عدولة وكان يوم ما لقاكم خلق هالات تبان بير في كبد السماء مبلولة رجعنا همة وما قدروا غايات هلال عيد من قبل الشفق مجرولة وقد ما بطيرك بالأدب ساعات يحل مرق بولاه وسعيب وصولة رجعنا همة وما قدروا غايات هلال عيد من قبل الشفق مجرولة وقد ما بطيرك بالأدب ساعات يحل مرق بولاه وصعيب وصولة جلبهم هدير الشعر والنايات تعزف على وتر الصبا مشغولة وجوم البعايب يحملوا الرايات راقبين على سهوة ظهور خيولة إنسان تجربتهم موش خذوهات بلاش من كلام الفلسفة ومدلولة الحشد القوي مكرهه جبهة الزات يشق البحر تمخر صفن سطولة وما المعاني نحو ومجازات لسان العرب بيها زهدت فصولة خدت من جبال النجد مخطوطات وشبه الجزيرة وتلها وسهولة وطاصرت ديوان العرب قامات جبال التهامة العالية مطولة جنوب البحر لبيض نظم كلمات تحير صميم الروح ونحنولة حنين البكاري العوش الرقوبات في سهل رملة ورملها وتلولة وعلى قد ما ياسالنا ساعات من أصحاب نظام الكلام وقولة سامور عشقة في الجواجيبات وجد طلب عند العدولة خجولة وعلى قد ما ياسالنا ساعات من أصحاب شذات العقل وقولة سامور عشقة في الجواجيبات وجد طلب عند العدولة خجولة من أجل كتبنا بيات بعد بيات يوم ما خبشنا كارتة ومرسولة وبعنا النفيس بيوع متروكات قعد كان سلك الذهب نشري هولة لكن غيابها ساعة الغصرات جعل من ديار الأنس كيف جعل من ديار الأنس كيف الغولة ومن باع مع منمور دمرات يعطش وما ينويه بير الدولة وردوا عليه شعرهم فتفات وما عندهم متبخ كان شعولة وردوا عليه شعرهم فتفات وما عندهم التبر كان شعولة وكل حد يحكي بلهجة همات من طنجة البحر العرب بطولة ولا عاد ديوان العرب هيهات الغصب الثقافي بيه نتصدولة والإنسان يردع وحشت الصيفات كما السيوف من تحت الغمد مسلولة قعد رابطينا بسمحة الرمقات من جديد للطاح الهواء على طولة وبيمشوا ماضي ولقط الحيات مشي الشنفة ريتاج الحليب الغولة لن نبغى يتكتب عنات كلام شعر لن نبغى يتكتب عنات كلام مستوي ما فيه حتى لولا ولرعى تبنى علم وفصاحات والناس في ليل السرد يمشولة أني من منحت غيب ومساحات وهزيت على الكتف رزين حمولة اليوم عقلي بعد الرحيلة فات وفضت السباسب والوطام مجهولة وفي الشعر يبقى سر ومناجات حرام مثل ما ولا حلال حلال مقولة ومني سلام العز وتحياتي كل من هفول الشعر واستمعوا له وشكرا.